السلام عليكم. السلام عليكم. قربان شهري. خوشكم السلام عليكم. صوت الدنيا تسجل ما مثل صوتين. يقول صار 6 شهور ما عنده صوت، ان شاء الله صوته ينفتح باذن الله تعالى. يا ايها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. خشك يا الله. الله اكبر. توزي شو معه؟ توزك معه. خويا شفاي ببنتو خشك الناس ان شاء الله. يا رب اخوان. واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت فهو يشفيني. خشكم دقيق برسكا. يا الله. سلامتي على الله. تخرجوا ما بدي دقيق برسكا. لا اله الا الله. لا اله الا الله. محمد رسول الله. تماسك الخشة. وش معسي قرآني في لوز ماسك خلقي جايبين راس صوت 6 شهور ما عنده صوت طابت الخوشه. دكتور جوكر تعال وصل. خشكم دقيق برسكا. برياء الله. برياء الله. يا الله. بسم الله. يا الله يا معسي قرآن ساعتها ما تقدر تخش تخوا توسيري عمر خوش برايهم تخوا الخوشه دبر مبارك ما قلت الخوش بو دقيقه يا هوا دقيقه نعم استغفر الله عمد يبيما ما لا. والسلام عليكم ورحمه الله استانوا هذيك ربي يبارك اليوم وهم خلقي تسحب لك بريخ بس بوخوي بس بوخوي خلي برسا قينا وبكاتي قينا قربان تو براوي دلت خوشه ربي مبارك البيت ما قيل ماسي سريكه تخوا ماسي سريكه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.